اللهم كن لإخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم تول أمرهم، اللهم أطعم جائعهم، اللهم أمن خائفهم، اللهم داوِ مرضاهم، اللهم عليك بعدوك وعدوهم، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، اللهم أرنا فيهم ما يشفي صدور قوم مؤمنين، إنك على كل شيء قدير. خالف بين قلوبهم، خالف بين قلوبهم، اللهم أرسل عليهم جندا من السماء فإنهم لا يعجزونك، يا حي يا قيوم،